تصديقا لوجه حبيبه وتمكينا وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام وهو في قبره حي: البخيل من تقبل تصلي عليه. وقال عليه الصلاة والسلام وكفى به اجتهادا وفخرا: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على حق خلقك الجليل وأكرمهم الجليل سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتابعيه وتابعيه وترضى عدد ما تحب وترضى وترضى عن سبيل نبيك وصديقك وعيشه بالرضا ورفقه. من قال في حقه سيد من جاء بالنحو والامر وكنت متخذا قليلا غير كثيرا فقد وضاله. والله علينا بالسر والصواب الفارق بين الحق والباطل الاواب. من قال في حقه سيد الجن والبشر من كان بعد النبي لكان عمر. والله عن كامل الحياه والايمان محيي الليالي قيامه وتلاوته ودراسته وجمال القران. قال بحقه يحكم الخلائق وسلم الجعلان. لكل نبي رفيق في الجنه ورفيق فيها وإمام وأصحاب. وارض اللهم عن مركز الولايه والقضاء كان مدينه العلم والسخاء واسم غالب إمام المشارق والمغارب. من قال في حقه النبي الأولى من كنت مولاه فعليه المولى. واللهم عن السيدين الشهيدين الفضلين المنيرين وإعانتين القومين. من قال في حق إمام الدارين سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين. وارض اللهم عن أمة الزهراء بتعظيم النبي عليه الصلاة والسلام ذات الوفاء. من قال في حقها من الخلائق أنها الحاكمة سيد النساء أهل الجنة الفاطمة. وارض اللهم عن نبيك المخصوصين وما بين الإيمان أبي عمار الحمد وأبي العباس. وارض اللهم عن الستة باقية من العشرة المبشرة بالجنة الكرام وعن سائر المدينين وأصحاب بيت الرضوان والإكرام وعن سائر الأنصار والمهاجرين والصحابة والتابعين والأتباع وتابعيهم أجمعين إلى يوم القيامة. اللهم لا تجعل لأحد منهم في ذنوبنا ظلاما ونجنا بحكمهم عن أعمال يوم القيامة. واجعلهم شفعاء لنا ومشفعين بين يديك يوم المحشر. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون ومن إذا أراد شيئا قال له كن فيكون. نتوسل إليك الشان بعيد الأمين المعمور أن تنصر الإسلام والمسلمين وتنجي جواب حقا علينا نصر المؤمنين واغفر قرآن الإسلام وصلاة المسلمات وحفظه وترضى واحشرهم على الضلال والبدء والميت والشيطان وما يهوى. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واجعلنا منهم واخذل من خذل الإسلام
والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله تعالى يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر